يعني ايه فينيرز؟ الفينيرز يا جماعه هي بتبقى عباره عن قشره تجميليه سمكها رفيع قوي، معمول بسمك معين من خامه معينه، هي بتتعمل في الاسنان الاماميه عشان تخلي ابتسامه هوليوود اللي الناس تسال عنها، او الابتسامه المشرقه، يعني تبقى الاسنان حلوه. بس هي ما تنفعش في كل الحالات، هي بتنفع في حالات معينه فيها مشاكل بسيطه، ديفوهات بسيطه، يعني بتكون السنه كلها سليمه. يعني مثلا لو في مريض عنده فلج عايز يقفلها، لو عنده كسر في طرف السنه، لو السنان مرسومه بطريقه مش ماشيه مع شكل المريض او مع الوش بتاعه، عايز يخليها مثلا جايه بشارب ايدج بزوايا حاده، او جايه براونديشن باستداره معينه، فهي بتعتبر حاجه تجميليه اكتر منها حاجه علاجيه. ولكن بتتعمل وبتدي شكل جمالي جميل جدا. وطبعا السؤال الاهم، بتحتاج برد. يعني دايما الناس، انا ممكن اعمل فينيرز من غير ما ابرد اسنان؟ لا طبعا، هي بتحتاج برد خفيف قوي، وليكن حاجات بالمليمترز لا تذكر، يعني حاجات صغيره جدا من سطح السن بنشيلها عشان نقدر نفتح مسافه للاسنان انها تتركب بمنظر كويس، ما يبقاش فيه بروز، ما يبقاش فيه مثلا اوفرلابنج سنان راكبه على بعض او حاجه، وبتعالج المنظر اللي هو الديفول الموجود في المريض. ولكن هي كتجميليا ممتازه جدا، ومن الحاجات الاساسيه اللي بتحقق ابتسامه هوليوود يعني.